لا تخافي أمي، ليكي ما في غيرنا نحن الاثنين هون. ماني خايفة ابني، معقول خاف من شي؟ ماني خايفة بنوب. عتمت الدنيا، امشي نرجع على البيت. لا، نرجع بعد شوي، كمان الجو كتير حلو، ما هيك؟ ها شوف. انتي رجعتي تخانقتي مع خالي أسيل صح؟ مشان هيك انتي متضايقة. احكي لي أمي. يا روحي أمي، ما في داعي تخافي بنوب، خالي معنا وهو رح يحمينا من كل شي. بيحمينا ما هيك نور؟ مزبوط بيحمينا. أمينة لا تخافي، أمينة لا تخافي، أنا إجيت مشان شوفك، لا تخافي مني أمينة. إيه؟ لا تعيطي بترجاكي. لا لا، ما بدي أشوفك، روح روح، ما بدي أشوفك، روح. مين هالرجال؟ نور ابني، ابني نور، ما ابنك انت، روح ابني. بنتي شوفي شو عم يصير، مين هاد؟ هذا ابني. أمينة الله يوفقك، خليني اضمه لابني، بدي اعانقه لابني بترجاكي. هذا ابني يا عالم، وانا جوزها وابو ابنها. جود جود، طولي لك انت شو عم تعمل هون؟ شو عم تعمل يا واطي؟ لا تضربني يا واطي. لحظة، أمينة بتكون مرتي، صدقني أنا أبوه لنور. منقلع من هون ولك، ومنقلع ولا بقى تورجيني وشك أبدا. يلا وانتو كل مين على بيته، تحركوا يلا روحوا. أمينة أخي خلص حبيبتي، حاجة تبكي. لا يقرب، ما بدي يلمسه، ما بدي. خلص يا أختي، ما رح يرجع أبدا، لا تخافي ما رح يقرب، بس لا تبكي. أنا كمان ما بدي أشوفه، أنا ما عندي أب، وأنا ما بحبه حتى لو عايش، ما بدي غيرك، هو تركنا لحالنا وراح، أنا ما عندي أب أبدا. يا روحي أنت.